سل الوليد من أبكاه، سل الثعبان من أحياه، والسم يملأ فاه، الشهد من حلاه، اللبن من بين فرث ودم من صفاه، الهواء تحسه الأيدي ولا تراه من أخفاه، النبت في الصحراء من أرباه، البدر من أتمه وأسراه، الجبل من أرساه، الصخر من فجر منه المياه، الليل من حاك دجاه، الصبح من أسفره وصاغ ضحاه، الأعمى من قاد خطاه، الطير في جو السماء من أمسكه ورعاه، في أوكاره من غذاه ونماه، الظالم من يمهله، الجبار من يقسمه، العاصي من يستره، المنافق من يفضحه، الضال من يهديه، الحيران من يرشده، الجائع من يطعمه، الظمآن من يسقيه، العاري من يكسوه، المضطر من يجيبه، الملهوف من يغيثه، الملهوف من يغيثه،